Bonsoir mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, euh, on va travailler ensemble. Donc l'évaluation numéro 3 نشوفوا الكونترول numéro 3. لقيت بزاف ديال انني نخدم معكم امتحان بالنسبه للتلاميذ ديال التاسعه ثالثه اعدادي. امتحان الثالث كنتو درتو الامتحان الاول الكومبريونسيون ولا لونغ. الامتحان الثاني درتو لا برودكسيون اكريت لانفيتاسيون. دابا الامتحان الثالث عاوتاني يكون عندكم لا ليتر. حنا نشوفوا نماذج وصافي منا كنخدموا الامتحان منا كنراجعوا الامتحان. اي نموذج خدمتو فيه تمارين غادي تستافدوا، يعني تمارين من الدروس ديالكم. يعني بحال اللي غيكون الامتحان الثالث فيه دروس من الامتحان الثالث، فيه دروس من اللي غادي تحطوا في المحلي. يعني اي تمرين غادي لما تحط في هنا غادي تحط هنا غتستافدوا منه وصافي. دونك هنايا دابا نشوف مزال نخدم معكم نموذج فيه لا ليتر اوفرت. التكست اللي غادي يكون عندنا هنايا، التكست اللي غادي يكون هنا تكون رساله مفتوحه، تكون لا ليتر اوفرت. نشوفوا عاوتاني لا ليتر اوفرت ان شاء الله غدا نخدم معكم نشوفوا كيفاش نخرجوا منها عاوتاني الاسئله. يعني باش لا تحطات في المحل لوتوريزاسيون تلقاو راسكم كتعرفوا تجبدوا منها معلومات لانفيتاسيون لا ليتر اوفرت. يعني لا ستركتور ديال لا ليتر اوفرت كتبدل. دونك ما نطولش عليكم. هنايا دابا قلت نخدم معكم بواحد الطريقه. غنجيو هنا الاسئله. انت نهار الامتحان عمر هاد الطابلو هذا. دابا حنا كنخدموا الطريقه ديال اللي ما كيعرفش الفرنسي وباغي يجيب النقطه خصو يستافد شي حاجه في هذا الفيديو هذا. ما كتعرفش وديما في الامتحان كيعطيو اول حاجه هو الطابلو، ولا كيسولك كيقول لك الدوكيمون هذا شنو، واش لا لتر واش ايميل واش اس ام اس سولينيي، زائد كيعطوك الطابلو. هاد الطابلو ملي كنجبدوا هاد الاسئله من هنا غير من هاد المعلومات. هاد الطابلو ما كنحتاجوش في مره نقراو لا لتر، ما كنحتاجوش نقراوها. الطابلو الاول الثاني اللي كتكون فيه لا جوستيفيكاسيون كنحتاجو نقراوها. اذا نشوفوا كيفاش غنخرجوا دابا. اول حاجه نخرج وعاد ندوز نقرا لو ليو لا دات. واش كنحتاج نعرف انا فرونسي باش نعرف نخرج لو ليو لا دات؟ المكان والتاريخ صافي هو هذا. كنخرج معلوماتي من برا، هي هادشي اللي برا. الطابلو كنعمري بهادشي اللي برا. ها هي اكادير. دونك كنجي انا ما عارفش كاع نشدها نقولها صافي. عارف بلي هذا راه اكادير راه مكان. و 23 12 2017 راه لا دات لو 23 12 2017. اكسبيديتور. شكون هو الاكسبيديتور؟ هو المرسل، هو اللي كيكتب لي الرساله. خصني نعرف بلي اللي كيكتب لي الرساله هو اللي كيكون في هذه الجهه. هاد المعلومات ديال هذاك اللي كيكتب لي الرساله، هاد المعلومات ديال الاكسبيديتور. ويقدر يتحط لك في الامتحان سميه ديال ايميتور، ويقدر يتحط لك في الامتحان سميه ديال ديستيناتور. انا كحزيد واحد شويه بزاف لقيت تفكرت نسيت. لقيت في الكومونتير كتقول لك انني ما نكتبش وما نجاوبش، نخلي لكم وقت فين تسكرينيو. دونك ها نتوما يلا سكرينيو على خاطركم. كل بارتي غادي نديرها غادي تسكرينيو. ها هي هاد لا بارتي انا نقلب لكم بعد من اوسا نقلب الورقه. هنايا درت لكم يعني كلشي كاين فيها حتى شنو، حتى الانشاء، حتى لا برودكسيون اكريت شنو غادي يكون فيها. دونك هاد الجهه لكم على ديال الاسئله، وهنايا لا برودكسيون اكريت. نشوفوا دابا ليكسبيديتور هو شكون اللي كيكتب الرساله. هو هذا. هاد المعلومات هذه لادغيس ديالو العنوان ديالو ما كيهموناش. انا كيهمني هذا الاول كلوب دو لونفيرونمون، نادي البيئه. هاد نادي البيئه، هاد النادي هذا هو اللي كيكتب الرساله. نكتبها انا كلوب دونفيرونمون. كلوب دونفيرونمون. ديستيناتير. شكون هو الديستيناتير؟ هاد النادي هذا اللي من مصيفطها. شكون هو الديستيناتير؟ مصيفطها للديريكتور، مدير ديال الكوليج. صافي هاد المعلومات انا هادو ما كيهمونيش حاليا ما كيهمونيش. انا خصني نعرف انا الديريكتور خصني ندير. اما فوقاش يهموني ملي غنبغي نكتب انا رساله نهار الامتحان. يعني غادا نبقى نعلمكم كيفاش تكتبوا نتوما رسائل، كيفاش انت تكتب رساله خاصه. مسيو لو ديريكتور. دونك هنايا ديريكتور. هادشي كتابه مهم مضيقه كنكتب هكا. فورميل دابيل عباره النداء اللي كنادي عليه هي هادي. عندي اوبجي تحت منها فورميل دابيل.
هاد فورميل دابيل هي اخر حاجه وعندي النص. عباره نداء بحال الا كانت رساله شخصيه كنقول عزيزي فلان، عزيزي احمد، عزيزي كريم، يعني كنادي على داك الشخص اللي انا غادا نصيفط ليه رساله. حتى دابا انا عنادي على المدير بحال كنقول السلام مسيو لو ديريكتور، هاي مسيو لو ديريكتور. هذا هو مسيو لو ديريكتور. سات لتر اي انا قلت لكم ها هو هذا، اما كتلقاوه هو الاول على الطابلو، اما الطابلو عند هذا تعودوا عليهم حيت كيتحطوا في الامتحان القياس، الامتحان المحلي تعودوا عليهم. سات لتر اي هذه الرساله اي واش كارت دانفيتاسيون، واش هي كارت لا كارت ديال انفيتاسيون، واش هي ميل، واش هي اون لتر كونفونسيونيل. واش دابا هذه بانت لكم كارطه ديال لانفيتاسيون، واش هي دعوه؟ لا. واش هي ميل؟ ماشي ميل، هي رساله لتر كونفونسيونيل. شنو هي كونفونسيونيل؟ هي اداريه ادمينستراتيف ولا فورميل. عندنا ثلاثه تسميات. اللي اداريه كنقولوا لها لتر كونفونسيونيل، ou bien une lettre formelle ou bien une lettre administrative. دونك هنا هذه هي الجواب، وبعد غتكتبوها. ما قالكش سطر، غتكتبها انت في الورقه، غتكتب cette lettre est une lettre conventionnelle. Troisième question. Réponds par vrai ou faux. غتجاوب vrai ou faux. دابا حنا محتاجين نقراو النص باش نفهموا واش هادشي صحيح ولا لا، ياك؟ نجيو دابا نقراو النص. كاينه طريقه ديال تقرا النص دابا باش تفهم شنو فيه. كاينه طريقه تقرا السؤال وتطلع تقلب عليها في النص. اللي ما كيفهمش فرونسي واخا عايشه فراسو واخا يقرا ما يعرفش شنو يدير، يقرا السؤال ويبقى يقلب على الكلمات اللي كتشابه هنايا باش يعتق راسو. انا كنهضروا على اللي ما كيعرفش في مره واخا يقرا ما يفهمش. نشوفوا لو كلوب دونفيرونمون، نادي البيئه، cherche à organiser un débat. هاد نادي البيئه كي باغي ينظم ديبا، مناقشه. واش فغي واش فو مع لا جوستيفيكاسيون. نقرا باش نفهم. À l'occasion de la journée mondiale, بمناسبة اليوم العالمي de la Terre qui se tient le 22 avril de chaque année, اللي كيكون كل عام في le 22 avril. Le club d'environnement de notre collège organisera une journée de nettoyage. هاد لو كلوب دونفيرونمون غينظم واحد اليوم ديال نيطواياج، نظافه، دو بانتور اي دو جارديناج او سان دو كوليج. يعني في داك النهار ديال البيئه شنو يديروا؟ انشطه، يرسموا، غادي يقطعوا الشجر، يقادوه، المهم داكشي كالغازو وداكشي، المهم نظافه. سي بوركوا نو فودريون فو دوموندي، هادشي علاش حنا كنطلبوا منك لوتوريزاسيون داريتي لي زيتود بوندون سيت جورني. هادشي اش كنطلبوا منك لوتوريزاسيون، اذن توقف لوتوريزاسيون داريتي، تحبس. شنو توقف؟ لي زيتود، القرايه، بوندون سيت جورني، يعني في هاد اليوم هذا، afin de permettre aux élèves باش نمكنوا التلاميذ de participer à ces activités، يشاركوا كاملين في هاد لاكتيفيتي. dans l'attente d'une réponse à des formules de politesse. دابا كنسالي كنشكروا، يعني كندير واحد العباره ديال الاحترام. dans l'attente d'une réponse favorable، في امل انتظار يعني هكا جواب ايجابي. veuillez croire monsieur le directeur à nos sentiments distingués. دابا نرجعوا لهنايا. يلا دابا قال لك واش هاد نادي البيئه غادي ينظم دابا. شنو قال لها؟ لو كلوب دونفيرونمون هي عندنا اورغانيزي، ياك؟ عندنا اورغانيزي. نجي نقلب على كلمه اورغانيزي في النص. ها هي اورغانيزي، قلب عليها ونشوف شنو قدامه. واش دابا انا شنو قال لك؟ اورغانيزي ان دابا، نقلب عليها. ها هي اورغانيزي، شنو اورغانيزي؟ اون جورني دو نيطواياج، اي يديروها نهار ديال النظافه، ما كاينه لا ديبا لا والو. اذا شنو هو لا ريبونس؟ فو. ونجيب لا جوستيفيكاسيون، هي هذه اون جورني دو نيطواياج دو بانتور اي دو جارديناج او سان دو كوليج. هذه نشدها ونكتبها. هنا ندير اون جورني اورغانيزغا
المهم انا مبقاش ليا فين نكتب. المهم هنا نقاط. انا ملي كنت كنقاد هادشي في بيسي باش صغرت الكتاب، صغرت هكا ونسيت وامبريميت بهاد الطريقه هكا صغيره، كان كتابه هكا كبيره. المهم ما علينا. السؤال الثاني: لو كلوب دوموند او ديريكتور، النادي هاد لو كلوب هذا طلب من المدير داغيتي يوقف لي زيتود. واش بصح ولا لا؟ ها هي لوتوريزاسيون داغيتي، بغيناك توقف لي زيتود بوندون سيت جورني. اذا فغي. شوفوا واخا كتكون فغي غتكتبوها. دوموندي لوتوريزاسيون، غتكتبوا لوتوريزاسيون البديه هنايا داغيتي لي زيتود. اذا الجواب صحيح. واخا تكون صحيح شي حاجه ضروري ديروا لا جوستيفيكاسيون. انا باش عرفت تصحيح يلا الاستاذ اللي يصحح لك باش عرفها ما نقلتيهاش. dégager du texte deux activités du club de l'environnement. قالك استخرج من التكست جوج ديال الانشطه ديال نادي البيئه اللي غادي يديروها. شنو غادي يديروا؟ مثلا كاين نيطواياج دو بانتور اي دو جارديناج. مثلا نديروا بانتور وجارديناج. دابا ندوزو longue communication. Relever dans le texte une expression pour demander l'autorisation. قالك استخرج من النص عبارة اللي كنطلبوا بها l'autorisation. ملي كنبغي نطلب l'autorisation شنو هي العبارة اللي كنطلب بها؟ هي هذه. Nous voudrions vous demander l'autorisation. كنطلب بهاد العبارة وكاين عندنا بزاف. Nous voudrions nous voudrions vous demander ما عرفتش من الكتابه بحال هكا دايره ستيلو مزوينش صراحه كيكتب خايب. ماشي راه مخطي انا خايب شويه ماشي خايب ترى الدرجه. تنقلب على ستيلو اخر نكتب بيه. هذا راه ما كيكتبش زوين. نلصق انا ستيل ندير بيه السب. de vous demander l'autorisation. كتابه شحال ضيقه. انا جالسه بس كتبان لي كبيره باش نامبريمي وملي امبريميت المهم معذره. compléter le tableau à partir de la liste suivante. هذا الدرس ديال لا فلور ولا فون اللي قريتو ديال الحيوانات النباتات. ها هي لا فون هما الحيوانات، يعني نحط عطاونا واحد المصطلحات واحد الفوكابولير اللي مع الحيوانات نحطهم حيوانات، واللي في لا فلور شنو كتجمع ليا؟ النباتات، الفواكه، الخضر. نقراو ونشوفوا اغبغ واش فون حيوان؟ لا حيوانات ولا المنتوجات كنلقاو هنا الحيوانات ولا منتوجات الحيوانات. اغبغ غنحطوها هنا. بلونت شيان اوليفيي شجرة الزيتون. فاش اورانجي هنايا حتى هي ديال الليمون شجرة الليمون. ما كاين اللي مازال ما وصلش لهاد الدرس هذا. المهم لا فلور ولا فون. كيسيون 3 trouver l'équivalent هي الكلمه البديله. مثلا وي شنو هو ليكيفالون ديالها؟ هو داكور بيان سور، يعني ايكيفالون يعني في نفس لو سونس ماشي نفس الكلمه وانما نفس المعنى عندهم، يعني في ايكيفالون ديالها بديله ديالها. دو مون سولينيي لقى ليكيفالون ديال الكلمه المسطرين عليها دون لو ريجستر كورون en conduisant ta bagnole. هذا الدرس ديال لي ريجستر دو لونغ ديال فاميليي كورون سوتوني حتى هو راه خدمتو معاكم، وهذا حتى هو راه خدمتو معاكم. اذا مازال عندي المراجعه شامله نعطيكم الدروس كاملين اللي خدمناهم تمارين فيهم اللي ممكن يتحطوا. دابا انا خدمت امتحانات ولكن بعد نديروا مراجعه الا كنقادها لكم دابا في بيسي باش تبان واضحه احسن من هكا في ورقه. en conduisant ta bagnole
tu dois faire attention au feu rouge. قالك ملي كتكون سايق تا بانيول، يعني شنو هي لا بانيول؟ هي فواتور، ياك طوموبيل هي فواتور. قال لك لقى لي الكلمه شي كلمه بديله، كلمه ليكيفالون ديال هاد الكلمه فاش في لو ريجستر كورون. يعني الا كانت هذه بالدارجه، شنو هي في الريجستر كورون؟ هاد الكلمه اللي حنا مسطرين عليها هي فواتور. هذا راه درس بالنسبه لي ما دارش الدرس راه ما عارفه باش كنقول. دابا انا كنخرج الامتحان وصافي، باش ما نطولش عليكم فيديو ونبقى كل درس نحبس فيه. يعني كل حاجه تصيفطوا لي زعما ميساج، تصيفطوا لي هكا كومونتير نجاوب، تعطوني هو اللي مشات لي الهضره، نصيفط لكم اللي بغيتو ديال الدرس، قولوا لي الدرس صيفطوهم ماشي انا خادمه كامل كدروس باش تفهموا. j'ai fait la lecture de 3 bouquins. بوكان هو ليفر. شنو ليكيفالون ديال بوكان في الكلمه كورون؟ في الكلمه كورون شنو هو كورون؟ هي اللي كنقراو بها عادي. مثلا بحال هكا حنا كنقولوا فواتور في الكورون سياره، ولكن هكا في الدارجه كنقولوا بانيول. يعني النصراني كيقول بانيول يعني طوموبيل. هنايا بوكان هو ليفر. كومبليتي لو طابلو سويفون. غنعمر هاد لو طابلو. هذا هو لو طابلو ديال situation énoncée. طابلو ديال situation énoncée. في الدرس ديالاش كيقول لك ان élève invite ses camarades à un tournoi sportif. عندي كيقول لك تلميذ عرض على صاحبه à un tournoi. شنو ندير انا في énoncé؟ انا دابا هو داك التلميذ اللي كيعرض شنو غنقول؟ لا بغيت هذا هو الاساسي الدرس ديال انفيتي. يعني خصني نستعمل عباره ديال العراضه. انفيتي يعني نستعمل عباره ديال العراضه. شي واحد ملي كيبغي يعرض شنو كيقول؟ زائدها فين يعرض؟ التورنوا. عرض على صاحبه شنو يقول له؟ جو تانفيت، كنعرض عليك. دونك شنو يقول ليه؟ جو تانفيت. جو تانفيت كنعرض عليك ان تورنوا سبورتيف. يعني كتهز الموضوع العراضه فين غيتعرض على هاد البلاصه وكتكتبها هنا. ملي كيقول لك جو انفيت انا لا عرض، يعني انت تخدم بالدرس. القاعده ديال العراضه شنو كتقول؟ ملي تبغي تعرض كنقولوا جو تانفيت، ولا كنقول مثلا جيمغي فوز انفيتي، ولا سا تو دي دالي افيك. المهم كتعرض واحد العبارات راه عندكم في الدرس ديال انفيتي. حتى هو صيفطوا لي نوريكم الطابلو فيه بزاف العبارات ديال اللي بغيتي تعرف شنو كتقول. جو تانفيت ا ان تورنوا سبورتيف. دابا عندنا العكس. عندنا شي واحد انا شنو عندنا؟ ديزولي جو سوي اوكيبي جو نو بو با اسيستي ا سو تورنوا. هنايا شنو قالوا؟ ديزولي انا مشغول ما نقدرش نحضر لهذا الشيء. عندنا شي واحد شنو دار هنايا بهاد ديزولي؟ شنو رفض يمشي للتورنوا. نجي سيتوياسيون نقولها. واحد الشخص عرض عليه صاحبه ورفض يمشي للبلاصه الفلانيه. عندنا دابا هنا عندنا الجواب خصني نعطي عليه سيتوياسيون. نقول شكون ندير ديزولي وشكون هذا اللي غيكون قال ديزولي. ندير مثلا نعاود نفسها انا ليف. هنا لا ان ليف انفيت. ها شنو انفيت؟ هنا عندنا ديزولي شنو نقول؟ ان ليف غوفيز. هذه غوفيز. Un élève refuse شنو يمشي؟ je ne peux pas assister. refuse d'assister à un tournoi. ايوا دابا درت انا المهم ما غاديش نبقى نكتب هادشي. انا بغي نامبريمي على رد البال انني خصني نكبر الباج. ما رديتش على البال وكان كيبان لي الطابلو راه يكون كبير. المهم انا راه كنقولها هي انا ليف refuse d'assister à un tournoi. هنا دابا البرودكسيون اكريت. ديجا خدمت معكم لا ليتر اوفيرت مؤخرا، ولا ليتر بيرسونيل، ولا ليتر دانفيتاسيون كلهم يعني، ولا ليتر دوتوريزاسيون. هادو كلهم خدمتهم كيفاش تعلموا تكتبوهم يعني جمله بجمله. دابا هذا اكزامبل ديالاش هنا باش تبان لكم. هنا اكزامبل ديالاش ديال لا كارت دانفيتاسيون. بالنسبه خدمتو لا لتر اوتوريزاسيون انفيتاسيون. كاين من لو جونغ باش تبغي تعرض على الناس. كاينش غير لا لتر، كاين حتى لا كارت دانفيتاسيون. اذا هنا نعطيك لا كارت بحال هكا وكتكون ملونه هكا تلونه ونعمروها. يعني هذه هي لا كارت دانفيتاسيون. شنو غنكتب فيها؟
نشوفوا دابا الموضوع باش نعرف شنو نكتب فيها. الموضوع قال لك à l'occasion de la journée، بالمناسبة ديال الجورني مونديال، اليوم العالمي دو كليما كي سيليبري لو 8 ديسمبر، اللي عاد تحتفلوا بها لو 8 ديسمبر. لو كلوب دونفيرونمون دو فوتر كوليج ا ديسيدي، قرر دو بريزونتي ان دوكيومونتير، يقدم واحد دوكيومونتير سور لو فينومين دو ريشوفمون كليماتيك انتيتولي، يعني بعنوان افون لو ديلوج، يعني كتعطي العنوان ديالو. هنا تعرض على الشخص من خلال المعلومات، اعترض عليه ها هو التاريخ، شكون اللي منظم هادشي، هو لو كلوب دونفيرونمون هو اللي يعرض ليش يحضروا بريزونطي حتى يقدموا واحد دوكيومونتير على الريشوفمون كليماتيك. يعني كلوب دو لونفيرونمون يقدم واحد دوكيومونتير على الريشوفمون كليماتيك نهار 8 ديسمبر، وغادي يعرض على، غادي يصايب كارت دانفيتاسيون. هيا فواسي اون كارت دانفيتاسيون ا ادريسي او ديفيرون بينيفيسيير، يعني بزاف المستفيدين اللي يجيو بوغ اسيستي على بروجيكسيون. يعني هنايا انا خصني نصايبها. شنو غندير؟ لو كنبدا بالشخص اللي غادي يعرض. لو شكون؟ لو كلوب دونفيرونمون. هنا نديرو لو كلوب، ودابا تكون مزروع وبعد تبقى تختار. المهم هنا لو كلوب دو لونفيرونمون دو نوتر. هاي دونك هنا لو كلوب دو لونفيرونمون، نادي ديال البيئه، دو نوتر كوليج. هما كيعطيونا على كارت هنايا زعما فيها معلومات شويه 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 هكا، وانا نعمرها. هاد لو كلوب دو لونفيرونمون دو نوتر كوليج مالو؟ يقول فوز انفيت ا اسيستي، كيعرض عليك تحضر. يعني هنا صيفطوها لبزاف اللي يعني شنو نقول، فو زانفيت، يعني هاد لو كلوب هذا فوز انفيت ا اسيستي، تحضر على بروجيكسيون دو فيلم ايكولوجيك. ها هو العنوان ديالو، هو هذا اللي عندنا هنايا، العنوان ديال الفيلم. كنشدوه كنكتبوا هذا العنوان هذا. هنا كتجي كتعطي لا دات، لو كتعطي هنايا لا دات. هنا دير 2020 تايا اي تاريخ بغيتي. وهنا لو كتعطي هنايا المكان، لو كتعطي اي مكان، يعني لا صال ملتي ميديا، لا كور دو كوليج، لا صال دو بروفيسور. المهم هنايا كيكون اي مكان بغيتي تعطيه راه صحيح. بحال المكان اللي كتعطيه في المكان اللي كتعطيه في سميتو في لا لتر. انا مثلا ندير مثلا كاع لا صال دي كونفيرونس دو كوليج. دونك انا نقدر ندير لا صال دي كونفيرونس دو كوليج. دونك هنا لو انا كنختار مكان اللي غيكونوا فيه. صافي هنا اللي بغيت تزيد شي اضافه كتقول لهم. يعني هنا مثلا soyez au rendez-vous، يعني كونوا في الموعد.
هنا عندنا soyez au rendez-vous كتسالي لا كارت ديالك يعني كتكتبها. دونك هذا هو النموذج ديالكم، وإن شاء الله تنتظروا يعني المزيد من الامتحانات.